معنى اسم خالد وصفات حامل الاسم. معنى اسم خالد هو اسم فاعل من الخلود والخلد، ومعناه الباقي الدائم، وهو يسمى تيمنا بعيش الولد وعدم وفاته. أشهر من تسمى باسم خالد، أحب المسلمون اسم خالد لأنه على اسم خالد بن الوليد رضي الله عنه، الصحابي الجليل ومن أهم القادة العسكريين في التاريخ. قهر دولتي الفرس والروم وانتصر انتصارا باهرا في معركة اليرموك، وتوفى في داره بحمص عام 648 ميلاديا. أما عن صفات حامل اسم خالد فهو ذكي ويحب المرح وخجول وموفق جدا في زواجه، يحب كثرة الإنجاب وله عدد كبير من النسل، موفق في حياته المهنية ويغضب سريعا.